السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. فين وصلتوا مع الصيام ومع الشهيوات ومع العباده؟ اهم حاجة رمضان راه ديال الصلاة والعبادة، ماشي ديال الشهيوات، ماشي ديال الكوزينة. وقف دير وجد ونتسابقوا مع المغرب، وجد يا ما توجد، ناكلوا داكشي اللي قسم الله، نوجدوا داكشي اللي قسم الله. اهم حاجة هو نستغلوا هذا الشهر، هذا الشهر الفاضل هذا في العبادة، وفي نقوموا الليل ونقراو ونحاولوا ما امكن نختموا القران. اللي مولف يختموا مرة يختموا جوج وثلاثة، واللي ما عمرو ختم القران يتحدى راسو ويختم القران. ونتمنى ان ربي يعطينا حسن الخاتمة. سمحوا لي على هذا الغياب هذا، والله كل خطره كنقول نصور ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. الرغبة ديالي في التصوير مشات، اقسم بالله صافي. اليوتيوب سبحان الله العظيم خرج ليا من عقلي، خرج ليا من قلبي. شتي شكون اللي كيردني؟ هو الناس اللي كيسولوا فيا، الناس اللي كيصوني، والناس اللي كيقولوا حتى الملكة ام نسيمة. اش غنقول لكم؟ راني كاينه، لا اله الا الله. دعيو معايا ان ربي عاوتاني عاود يردني اليوتيوب وكامل حماس وطاقة وايجابية. كما كتشوفوا انا مع بنياتي حنايا كنوجدوا ما تيسر. غير انا والبنات، المهم كنوجدوا داكشي اللي قسم الله. ماما نسيت ما قطعتهاش، دابا نقطعها بالمقص. قالت لي بيسان ماشي هذاك هو الديكور اللي درناه في الاول، كنت كنهضر مع المتتبعين ونسيت نقطعها بالمقص. ندير لها بالمقص. كما كتشوفوا انا كندير هاد الخبيزات هادو معمرين بشوية تاع الخضرة، البصله، خيزو، الفلفله، courgette، درت الشعرية الصينية. المهم كما كتشوفوا داكشي اللي عندك في الثلاجة. انا كندير باني باللي كاين مع هاد الغلاء وهاد الشيء، يا ربي تقوينا. المهم خليكم معنا نسالي هادشي ونبداو عاوتاني في حاجة اخرى. وسمحوا لي على هذا الفيديو هذا، غير بغيت نطلع عليكم وصافي، خليكم معنا. ايوا المشاهدين ديالي، شنو درت عاوتاني؟ درت les quiches ب les fruits، درت ال banane والتفاح وشوية تاع ال fraise هانتوما كما كتشوفوا، ودرت دانيت، غير دانيت ما درتش la crème pâtissière، درت دانيت. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو زوينين، كيجيو خفاف، ساهلين دغيا دغيا. خليكم معنا حتى نساليو. وهادو درتهم للسمسومه لحقاش كتبغيهم مالحين، نزيد عليهم الفرماج. هانتوما خليكم معايا بلاتي نزيد عليهم الفرماج. قلت الفرماج وقلت الفرماج وقلت الفرماج، قلتهم كاملين. انا درت ليها الفرماج وغنخشيهم يطيبوا لها، وبيسان هي اللي كتعاوني. قولي السلام. السلام عليكم المتابعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. شنو رمضان كريم. رمضان كريم. راك ما غلبك ان شاء الله، راك ما غلبك رمضان. لا ما غلبكش ما اصلا. حسبني غلبك اخويتي. ايوا كما كتشوفوا حنايا كنتعاونوا انا واسلام وبيسان. اسلام راه كتجمع لي مسكينه، عاونتني في الكوزينة ومن بعد مشات كتجمع. ايوا انا وبيسان خليكم حتى لنهاية la vidéo. ايوا كما كتشوفوا المشاهدين ديالنا، هذا هو فطورنا. هادشي اللي قسم الله صافي. هما الخبيزات من بعد ما طابوا هما كيجيو زوينين، كيجيو مقرمشين. صافي. و les quiches ديالنا الملحين الحلوين، الملحين والحلوين، شوية تاع بطاطا شرملتها. ايوا وصلت في خوي صافي. هادشي هو اللي هادشي باش غادي نفطر انا وبنياتي، هادشي اللي قسم الله. شنو ظهر لك يا بيسان؟ شنو خاصك هنايا في الطبلة؟ شنو اللي كيعجبك وما لقيتيش؟ بدات شاعي كنهضر. لا غير قولي واش خاصك دابا شي حاجة؟ لا. صراحة بصح ما كنلقاش مشكل مع بناتي. الحريره حنايا ما كنديروهاش كاع، يعني كنشربوا الحريره بلا رمضان، ولكن في رمضان ما كنديروهاش كاع، ما كتعجبناش، ما كنرميها صافي، غير هاد التخربيق وهذا وصافي. مرة شلاضه، مرة هاد الخبيزات معمرين، مره، المهم كل نهار ورزقو، كل نهار داكشي اللي قسم سيدي ربي. ما عنديش مشكل مع بناتي، داكشي اللي كاين كنقسموه وهادشي اللي كاين. وكما قلت لكم مرة اخرى، رمضان ماشي ديال الماكله، ماشي ديال الشهوات، رمضان ديال العباده. يا ربي تثبت الاجر، الله اكبر كبيرة، راه من بعد ديال الزنقه. والله يجعل اي عمل صالح في الميزان ديال الحسنات ديالنا، والله يعطينا حسن الخاتمه. ونتمنى ان الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاوقات وما نكونش ثقيلة على قلبكم. شنو تقولي بيسان؟ صافي عطية، صافي ديري الخاتمة ديال الفيديو، يلا شنو تقولي للناس؟ يلا قولي للناس داكشي اللي غتقول. البارحة المشاهدين بنتي الله ينجيكم، هزات الصينية بكل شيء وطيحتها لي للارض، هرست لي كاع الكيسان. ماشي انا بعدا. ماشي انت. ايه سلام، البارح جمعات الطابله وعرفتي هرست لي، شخشخات لي كاع الكيسان. دابا كل كاس منين جاي؟ هادو جوج براد، واحد مسوس وواحد فيه السكر. انا ما كنشربش السكر. ها هو، مرحبا بنتي، مرحبا. ها هو تاع اسلام، ايوا ها هو ديالي. يلا. دا. بداي. شهية طيبه، واش غنقول لكم، رمضان كريم والله يسهل عليكم. شكرا للناس كاع اللي كيسولوا فيا، الله يلاقينا في ساعة الخير. ديروا like واشتركوا. تذكرت. يلا يوافق. ديروا like واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشنو اخرى تقولي لهم؟ فضلا وليس امرا، وقول لهم عواشركم مبروكه. وشي commentaire زوين بحالكم. يلا بسلامه عليكم.